لا يرى ما يحدث في سوريا. الله رب العالمين أم رب المسلمين؟ والمسلمين السنة فقط. يا جماعة، في أحد المساجد قاعد بيخطب إمام، قصة بيخطب إمام، فأثناء الخطبة قال الله رب المسلمين، فنط واحد قال له لا يا معلم، الله رب العالمين، واستمر في خطبته. رد قال كمان مرة الله رب المسلمين، قال له يا سيدي يا سيدي الشيخ الله رب العالمين. رد قالها كمان مرة الثالثة، فهبوا في المصلين الله رب العالمين. قال له لما انتم عارفين ان الله رب العالمين، ليش احنا بنكفر؟ وليش نعتبر باقي الجماعات مش مؤمنين ومسلمين؟ وهاي مصيبتنا يا جماعة. احنا مصيبتنا في التاريخ مصيبة كبيرة جدا. احنا اهل السنة والجماعة لا نرى في الدروز الا كفار، ولا نرى في الشيعة إلا كفار، والأشورية والسريان والمسيحية وفصائلهم، وكل العالم كفار. مصيبتنا في التكفير، إحنا اللي أنشأنا التكفير، والتكفير مش من اليوم. الزنادقة عندنا من زمان، والحشاشين عندنا من زمان، من زمن بني أمية، من زمن العباسيين. يا جماعة احنا قتلنا 24 عالم، قتلناهم لأنهم خالفوا الخلفاء اللي يعتبروا قتلوهم، ذبحوهم، اللي قص صابعيه واللي شووه، نفس اللي بيصير اليوم. هل يعقل أن تقوم تذبح وبتقول الله أكبر؟ ولكن بتذبح مين؟ ولكم وين الآية 62 من سورة البقرة؟ إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر فلهم جزاؤهم عند ربهم فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولكم مين الصابئة؟ عارفين مين هم؟ الذي لا نبي لهم ولكنهم موحدون بوحد الله، ما لهم دين بوحد الله. شو قصتنا؟ ليش احنا اهل السنة الجن إلنا بس؟ ليش كل العالم كفار؟ ليش بنذبح؟ ليش الوحيدين اللي بنذبح؟ ليش الشيعة بتذبحش؟ ليش الإسماعيلية بذبحوش؟ ليش العلويين ليش المسيحية بذبحوش؟ شو قصة الذبح إلنا؟ منين أجانا هاي التربية السيئة؟ للأسف محزن ومحزن. وما يصيبك من إحباط أن ترى امرأة سورية لافة على رأسها لابسة وتمجد القتل في ساحة الأمويين وتمجد ذبح العلويين. الله أكبر علينا، الله أكبر وين وصلنا. والله ما في أمة في العالم تعمل الأعمال اللي إحنا بنقولها. رسول الله بريء منكم، سنة رسول الله بريئة، رسول الله هذا الحبيب محمد صلوات الله عليه بريء منكم. بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. الله بيقول عنه وإنك لعلى خلق عظيم. ولكم يا جماعة الله رحيم، الله رحمن. ولكم المسيحية أهلنا، العلوية أهلنا، الشيعة أهلنا، كلهم أهلنا. ولكم إحنا شركاء في الإنسانية.